اليوم مشوار كتير طويل بضيعة من أحلى ضيعة لبنان. يلا برودات الناس الطيبين الساعة 6:30 الصبح ومش فايقين على 8 بالليل. لبنان أحلى بلد بالعالم، واليوم رح يكتشف صوب دير ميماس، مرجعيون، جزين، ونصيدا، دير القمر، معاصر الشوف، مشوار لشيا، بيت شباب، 200 حمينا، جبال، أنفي، طرابلس، منيحة، شرف، نهدم، حصرون، دوما، بيات، عنجر. نهار طويل ببلش هلا. عم توصل على ضيعة في أكثر من 150 ألف شجرة زيتون، في أكثر من 50 نبع، غنية. هلا هي ساعة ونص من بيروت بكعب الجنوب، بس ولا أروع من هيك. اول شيء بدها منقوشه غير شكل، استراحه السهل قالوا لي كويت. ليتس جو. حقولي يا هلا يا هلا يا هلا فيكم. عن جد القعده عندك بتطول يا العمر. اهلا وسهلا بأنطوني واللي بيجي من قبلك يا أنطوني واللي بيجي من بيروت اهلا وسهلا فيه. انا دانا عزار برنابا، فاتحه فرن صغير اسمه استراحه السهل. هلا قلت فرن صغير بس انه ضحكتك وقلبك بساعه ايه الف محب. ايه هيدا اول مره مزبوط بشوفها بهيك بهالطريقه. عم تحكوا عن شيء فينا نسميه اذا بدكم الكرواسون اللبناني، يعني بدل ما كيف طيب. الكرواسون بلفوه لف بحطوا زبده بين لاير ولاير، هون بحطوا زيت زيتون. زيت درمماس ما بنقط على القميص، بنقط دغري بالتم بفوت على القلب. حبيت راح تحبوا كثير بس تذوقوا زيت درمماس. فروت الزيتون يا جماعه. هون بتبلش البرمة بالسوق القديم، بالضيعة القديمة، الطرقات الضيقة والينابيع، الخضار، البيوت القديمة، الحجر، emotions and explorations. مرحبا. السوق القديم، الضيعة القديم، السيارة ما بتوصل لهون، وبعدهم هول البيوت القدام، منهم مهدم منهم لا، وتشوفوا ناس عايشين هون اغلبيتهم كبار بالعمر، صيف شتاء، الجو، الاجواء، الفايب شيء كثير حلو. ابو ويليام يلا خبرنا عن هالضيعة، انت هون صيف شتاء؟ ايه اكيد. وبضل في ناس معك؟ ايه معلوم. كم بيت تقريبا؟ يعني في حوالي شي 75 لل 100 بيت. طب الارض ارض ولبنان لبنان، ليش زيتوناتكم مهمين وليش زيتاتكم مهمين؟ زيتوننا البلدي الاصلي الدرمماسي وربنا دخيل اسمه هو اعطانا هالخير الحلو. ضيعتكم بعد ضيعة. طبيعة الضيعة هواها، حنا نهر اللي تاني حدها بضل يرطب من أجواءها،
عندنا زيتوننا اللي عمره آلاف السنين، عندنا الزوريب اللي بعدها زوريب، اللي محافظين على تراثنا. هذا تراث. عم نحكي عن زيتون عم بيقولوا بال 2000 سنه، يعني يمكن المسيح شافهم قطع من هون. هذه وهي اكثر من 2000 سنه. صار لها 2000 سنه وطلعوا قديش حامله. اسم الله اسم الله اسم الله. ضخامه ضخامه كل هول الشجر. صرنا عم نشوف 10 15 شجره واكثر من الوفات مش من مئات السنين. وصلنا على مرج عيون. يلا أقام كراكوزيان قلنا بمرج عيون 35 سنة، بهاي المصلحة قلنا 20 سنة. المنقوش اللي بعملها هي مميزة أنه قمحتها كاملة، ما فيها سكر، الملح كتير قليل، الكل بحبها. عم بتعلم المصلحة. وبنحاول نعملها مبرومة. اوكي. من جوا قمحة كاملة، مشان هيك لونها شوي براون، ومن برا اللي شايفينه هون هو طحين درة يلي بيعطيها هيك قرشة لذيذة، احمرار لذيذ، وبالاخر عكاوي على الوجه. واو، العجينة اللي كتير طرية كتير خفيفة، ابدا ما فيها قرشة، ابدا ما بتعلق، ما بتحسوا حالكم عم تاكلوا عجين. الجبنة المحلية مزبوط. اكسبشنال. الضحكة، لقمة، الجو، ولا بيجي من بيروت عندي. اهلا وسهلا فيكم. باي فيكم. باي. أنا مصطفى بشتغل عند فلافل موريس هون، محل عمره 53 سنة. تميز عنا الطعمة إنه نحط بس حمص، وطعمتها كتير طيبة. بنحط بهارات، وفي عنا تراتور كمان خلطة خاصة ما حدا بيعرفها. خليني اخبركم عن ساندويش فلافل غير كل الساندويشات اكلتوهم. اول شيء خبزه طازه طريه كتير، بتجي من بيروت. بيلف الساندويش من فوق من تحت. التراتور مي طعمته حامض شوي. الفلافل فيها بس حمص، ما فيها فول، ما فيها توم ابدا. الخضره كتير فريش. اذا بدي احطهم بالتوب 5 فلافل ساندويتشز بلبنان، هيدا واحد منهم اكيد اكيد اكيد. وراح انستغرام دقنا لك يا محمد، وينك؟ يحيى احنا متابعينه على الانستا. هلا مختار. قاعدة ثلاثية نحن بنعملها شهريا كل سبت او لا شهريا مرة بالصيف الشتوية، بالصيفية تقريبا اسبوعيا. اللحم هون؟ ايه لحمة جاهزين. لحمة جاهزين. منقل على الطريق. منقل هون. العرقات ركبوا. يلي قاطع يلي طالع بيوقف. ما في. مختار في احلى منه. وين بتشوفوا هيك شيء بالعالم مش بس بلبنان. بالضيعة قعدة الشباب، عرق بلش من الساعة 11 من 10 كله مورد، الكفتة اللحمة ويلا جاهزين. وهيدي هلا لحمة. اتفقنا. وين كاس العالم يا مختار؟ ما العش عنده ايدين يمسك فيها، طول بالك. صح طيب. واو واو واو، يلا بعد بنكفي.
وسهلا بصبحيه للموني اللي صرنا نحن 12 سنه بالمصلحه وعم نشجعها اكثر واكثر لانه العالم كلها بلشت ترجع لهالاشياء القديمه الطبيعيه 100%. واكيد بدنا ندوقكم هلا اطيب اكل كمان، ورح نقلي لكم اطيب بيض مع قورمه بالفخار. فعلا رائعة، بيض بقوارمة مش معقول، الزعترات اكسبشنال، ولبنة المعزة هيك مثل ما هي مغطسة بالزيت، كل اصابعكم لازم يكونوا بالزيت. تاخذ العقل. اكسبشنال. سنة 1887 بيو لكارلوس سليم، واحد من أغنى أغنياء العالم، ولد وتهجر من هيدي الضيعة. سنة 1941 جيوش فرنسوية وعالمية حاربت هون كمان. واليوم بال 2017 مشوارنا على ضيعة التراث، التاريخ والتقاليد والطعمات الطيبة ببلش. جاهزين؟ رجعت لي. فرن الزحف بجزين، واحدة من أطيب المناقيش اللي باكلها، والخبز بياخذ العقل معمول على الحطب. جوزيف خبرنا أكثر قد إيه صار لك هون؟ من سنة 43. من 43، جدك بيك هلا أنت. أيوه. الناس تقف بالصف، أي ساعة بتفتح؟ 3. 3 على بكرة لحديت 3 بعد الظهر. 3 بعد الظهر. والناس بتجي من بيروت من آخر الدنيا تاخذ ربطة الخبز، اللي هو خبز سميك وغير حيالله خبز أكلينه قبل. وانتم ناطرين منقوشه بتاكلوا اطيب خبزه سخنه. بتاخذ العقل، طعمه الحطب، طروقه المنقوشه. هاي خبركم قصه منقوشه الزحفه. اول شيء هي منقوشه مثل كانكم عم تاكلوا رغيف خبز، كثير طريه، قرشة على الاطراف، طرية من جوا، حتى ضحكة على الوجه. وكل ما اجى من بيروت برجع طولان عمره 10 سنين. سنة 1889 انبنى هذا القصر، أول بيت بجزين فيكم تشوفوا أول ما توصلوا على اليمين حد البلدية، قناطره الحلوة ما بتضيع. هو بيت مارون بيك كنعان يلي هو واحد من رجال الاستقلال.
زمن تكنولوجيا، انترنت، تليفونات، بس بعده الكتاب احساسه غير وكتير مهم. 6000 ليرة. بتعرفوا شو فيكم تعملوا ب 6000 ليرة؟ 6 اشهر اشتراك تقروا قد ما بدكم كتب بالمكتبة العامة تبع أنطون غطاس كرم بجزين. بعد في مكاتب عامة والكتاب كتير مهم. روق أكتر. أبو راشد، رحيم، عون وحداد، 4 عيال اشتهرت بالإنتاج الحرفي الجزيني. مين ما بيعرف طير الفينيك على السكين، هالطير يلي أخذ من جسمه تيطعم أولاده. أكيد كل بيت لبناني لازم يكون عنده واحد من السكاكين. سكاكين جزينية مزبوطين، بيحطوكم بالجو. حمص أساس الميزة اللبنانية اللي بنبلش فيها كل لقمة. هالكلمة اللي اسمها نفس اللي يمكن نحن كلبنانية اخترعناها، هي واحد بحسها بكل لقمة وهي اللي بتعطي لقمة طيبة. روعة. كاس كون، كاس جزين، كاس لبنان. يعطيك العافية، مرحب. اليوم غير. بتعرفوا صيدا السوق القديم، اكيد الفول والكنافه. هو الفول ما بيموت، وصيدا عنده اطيب كنافه بلبنان. رح فرجيكم صيدا مثل ما شفتوها بحياتكم. السلام يا محمود. هيدي الكنافه كيف حب اكلها؟ بفتحها وبنقصها تتمغط مزبوط. خبزتها كتير رقيقه، السمسم عليها بتاخد العقل، جبنتها دايبه ماكسيموم ما بعتقد كنافه بلبنان بتدوب هالقد، ابدا ما بتقرش، منا قاسيه. بتدوب، بتحط ضحكة على الوجه، ساعة بتاكلوا الكنافة ما بقى يطلع بالكم شي تاني. رائعة. ترويقة وحدة ولا مرة بتأدي، كنافة أكيد بس كمان بدنا منقوشة بلا ما تقتل يا كريم. يلا منقوشة قبل ما نكفي. عم نحكي عن اروع ما يكون، من اهم مناقيش البلد. ليش؟ لان اول شيء القمحه قمحه كامله 100%، الطحين فيكم تاكلوه مثل ما هو، جبنه وقوارما، قوارما شقف بيعملوها بالبيت. شفتوا زيتاتها، الجبنه شقف منا مبروشه، طريه بشكل مش معقول، بتدوب تحت السنان مثل الزبده. احساس لا يفسر. فعلا اذا بدي احط توب 10 مناقيش بلبنان هيدي وحده منهم. حلو صيدا، كل ما ارجع لهون هيك بنبسط وبرتاح.
فتة لبن، حمص كتير، خبز محمص وزبدة على الوجه. ده هيك تريقة يا بلا. حلويات نسب شو بيبيع؟ مشبك، معكرون، عوامل. هذا معكرون. واو، غير شي بالمرة عن تبع بيروت. ايه طبعا. طاري من جوا بيفرم مثل البسكويت. نعم. قشرته من برا منا قاسية كثير. طبعا. قطره خفيف. اكيد. بعرفكم على حنقير، عنده يمكن اهم سحلب بالعالم. بتبلش بريحته قديش حلوه. يا سلام، انت ملك السحلب. صحتين اخوات. اكيد الناس بتيجي على صيدا تاكل حلو عربي، بس انا بيجي على صيدا تاكل حلو عربي اكيد، وعن صديقي ميدوس اللي عنده اطيب ساندويتش روستو بلبنان. مشوار صيدا بلا ميدوس كانه ما له معنى. يلا ما صدقت انك رجعت لعندي. هذا حكي هيك، انا ما بحبه الميدوس بالغلط. الميدوس عم يعمل عجايب. ميدوس بتعقد. انت بتعقد. ثانك يو. بدير القمر في الساحة حلوة كتير وكل الناس بتعرفها، بس الناس ما بتعرفوا، بعتقد اغلبيتكم ما بيعرفوا السوق القديم، ما بيعرفوا الضيعة القديم. على بكره نهار السبت الصبح تقريبا الساعة 9 مثل ما هي الاجواء، البيوت القديمة، الحجر، كيف كانوا يعيشوا ايام زمان. يلا مشوا معي، بنبلش بنبعة المي.
عصر الشوف. ضيعة كتير حلوة، حجرها، بيوتها، طرقاتها، خضارة، وأكيد المحمية. برداتهم بالشوف طعمتهم غير شيء. بطاطا ندوقك من كل شيء. استراحة الأرز. صرنا هون 22 سنة بالبيت، صار المحل صرنا 4 سنين، 3 سنين صار. يعني بتستقبليهم ببيتك، هذا مطبخك؟ ايه. رقة مثل الورق. رقة أقل من الورقة. فيها تقريبا شي نص ميلة قرشة من برا، من جوا نكزة طرية، بتحسوا بكل طعمة الأرض والضيعة. واو. رائعة رائعة رائعة. اسمعوا التكسير. ما عم لاقي تفسير. بدكم تعملوا تور بالضيعة؟ لا ما بتاخذكم. يلا أنا لاحق. عصر الشوف قرينا ومزج، يعني ما في ضيعة بعدها محافظة على الرواق اللي هي فيه. بتكب الإبرة وبتسمع على الندى. هيدي هيك شفتها. رح نمشي على رواق، رح نفرجيكم البيوت القديمة، الحجر، الضوء والشجر والشمس يلي عاطي ريفلكشنز تبعهم وين ما كان. من أقدم الشجر السنديان اللي موجودين بالمعاصر عنا. يلا تفضل مسقعة. نحن موجودين على المحمية صيف شتي، ما بنسكر باب المحمية أبدا، حتى بالثلج بالوقت اللي يكون طقس قاسي، يعني كرمال نعمل شوية اكتيفيتي. يلا
تنقى مرتين نقى مظبوط. هيدا قرصة منا عالية بس مبلطحة من فوق، وتحتها مثل كأنها عاملة خيمة طبيعية، ومن هون بتشوفوا كل الشوف، كل ضياع الشوف، مثل ما شايفين الهواء منه قوي إلا شوي. شو حلو لبنان، حجر، شبابيك خشب، عريشة، بيوت قديمة، طقس بعقد. لبنان أحلى بلد بالعالم، واليوم برمتنا على رشايا. مرحبا. شو بدكم تروقونا؟ اليوم على ذوقك. في جبنة حرة، كشك، فلايفلة. على مهلك هي ترويقة مش أكل لكل النهار. ما قالوا لي إنك أكيل بس. عظيم، محمس ذوقهم. هي المنقوشة اللبنانية أكثر بكثير من زعتر. المنقوشة اللبنانية هي ألوان، هي أشكال، هي روايح، هي طعمات، هي زعتر، جبنة، كشك، تركي، هام، تشيز، لحمة وخضرة أكيد. روعة روعة. رشايا هي القلعة ورشايا هي السوق. سوق رشايا الأثري أطول سوق أثري بلبنان وأقدم واحد، ويمكن أحلى واحد كمان. فيه 10440 حجرة، كل وحدة مرقمة، كل وحدة بتجي بمحلها. بيوت قرميد، بواب خشب، الجو كتير حلو، محل لازم تزوره. مرحبا. ليك مرحبا. كيفك اليوم؟ كيف كل انتو؟ خبروني انه شاورما برشايا عندك. هيك بيقولوا مش انا. كم سنة سويتها؟ 25. 25 سنة بخدمة الشعب. خدمة الشعب وبخدمة رشايا ومنطقة رشايا. سلمون. يلا. لحمة طرية، خبزتك عظيمة، بندورات. لا فعلا اهلا وسهلا. سيتك سابقك ومظبوط. فريسكو دبس العنب، منعش، طعمته طيبة. صح. ايمتى نازلين لعنا على بيروت؟ فريسكو دبس العنب بس برشايا، وانا مكفى الطريق. شرفت. تحت شجرة الأمنيات على باب رشايا بتارك أمنيتي أنه كل واحد منكم يزورها. ليف لوف لبنان، وكلنا سوا لضيع لبنان الحلوة.
مشواري اليوم بيخدنا على بيت شباب. هيدي الوقفة بالذات وقفها لمارتين، وقف هون وطلع ببيت شباب وقال بيت شباب مثل الرمانة المفتوحة، هي ضيعة الضيعة تلقب، وبيت شباب هي الفاصل بين ضيعة المتن وضيعة السروان. بس تفرجيكم عند كبيرة، بيقولوا أكبر صنوبرة بلبنان، هي أكيد أكبر صنوبرة هون، بس بيقولوا أكبر صنوبرة بلبنان. إجمالاً كل شجرة صنوبر بيقولوا كمان بتعمر لل100 سنة، هيدي الخبرية بتقول أكثر من 300 سنة، فعم لكم بيقولوا لأنه مش أكيدين، بس بعرف إنه كثير مشهورة، كل الناس بتيجي لهون وكل واحد تعرف على بنت جديدة بيجي بيعشق تحت. خليني أعرفكم على معلم كتير كبير. وحدة من أهم جراس العالم بتنعمل ببيت شباب بهالضيعة الصغيرة الأرميدة حلو اللي كل العالم بيحكي عليها. عم نعمل جراس مش بس بلبنان، بكل الشعب العربي. إذا بدك تحط 10 بلدان جراسك فيهم؟ أكثر، بلبنان، بسوريا، بمصر، بالأردن، بفلسطين، بالعراق، بكندا، بأستراليا. الجرس قوته بساطة. من وقت ما يبلش لوقت ما يخلص، جرس قديش بده وقت شغل؟ تقريبا حوالي الشهر، 40 يوم. هالقد؟ تعمل القالب بالأول، بتبني القالب، هو أكثر شيء هون الصعوبة، تبني القالب تعمله شقين، القالب الجواني والقالب البراني. بدك تحضره كمان قبل الصب وتصبه وتفكه وتنظفه. بترجع تعمل له ميكانيكو، نحن بنقول القرن والحديد. سمعكم شي حلو؟ أكيد منكم سامعينه بهالطريقة، اسمعوا مظبوط. صاج العين عم ادخل الضيعة التحتاني، ما بحب الاكل الا شوي. بيعمل لقمه طيبه، الصاج عنده في الصاج العادي والصاج الفلات، بيستعملوا كجريل، بيعمل شاورما، بيعمل برجر، بيعمل خبز. رح نبلش بالاهم، رح نبلش باللي خلتني اتعلق بهذا المحل ب 2016، بالصاج برجر اللي بيعملها ماريو من قلبه. اذا شفتوا كيف تنعمل، كمية الاغراض اللي بحطها جوا، بتحسوا انه عم بيعملها تهوية كلها قد منا بتشهي. مظبوط؟ 100%. يلا فرجينا. برجر الضيعة، برجر تبع ستة أمي، برجر تبع البيت يلي فيه صوصات تبع البيت، فيه قرش، فيه تشيبس، فيه لحمة الضيعة، والخبزة يلي ماريو بيعملها هون بالفرن. عريم خلبية شعبية وأنا مسكة روعة، القشطة عظيمة، الفستق هيك حرقصكم كلكم. أنا باكل بوظة أكل، يلي بيلمعوا أسنانه هيك تأثيرات فيها منيح، لقطة مظبوط، ما بتمغط، صار له 60 سنة مش بالغلط، وعن جد بيحرز مشوار لهون.
هي اول مره ب7 سنين بنبلش بعد الظهر، لانه انا مأخر شوي كتير، لانه كنا عندنا حلقه كتير طويله على MTV وناطريني من الساعه 8 الصبح. بيستقبلني ما بيستقبلني، هات نشوف. هلا اهلا وسهلا فيك بالمتان. مش بجديدة. بجديدة في واحد من اهم فران لبنان اسمه ابو داوود، وهيدا داوود، والقعده عنده هالمره مش بالفرن بس بالضيعه. خلينا نبلش دغري هيك على السريع ونفوت بهيدا الاجواء اللي كثير حلوه. واحد اجمالا بيطلع على بيت الدين، بيطلع على دير القمر، واليوم كل المتن ما في مثل هاي الساحه. ونحن وين؟ نحن اول شيء بساحه الامراء. المتين هي فيك تقول مركز الاماره اللمعيين بالمتن. هي 5 قصور حوالي المتين، وهيدا القصر البلدي اللي كان كمان قصر من الاسر اللمعيين، في بقلبه متحف مفتوح مجانا لكل الناس، فيكم تتعرفوا فيه على تاريخ كثير كبير للرسامين والنحاتين. هذا القصر من القصرات اللي السياحه اخذ فكره كثير كبيره عنه، نازل على جدول السياحه يلي هو هلا معمول مطعم، وبدي اتمنى فيكم نبلش من قلب المطعم. جو يلا. نهار بعتقد بيخلص الساعه 11 بالليل، بنبلش بغدا وبعدين بنفوت تفصيل حجره حجره. بعتقد المتين رح يكون نهار اخوي. اهلا وسهلا فيكم بالمتان. مطعم خير الله خصوصي. عندك اياه. بلشين هيك روعه، ريستوران بياخذ العقل، صار له اكثر من 100 سنه، هون اصحابه عايشين هون ثاني طابق. مطعم خير الله، اللقمه رائعه، الحمص توب، اللحمه ولا قدره، كريم فك رقبته واكيد واكيد رجع رعايته. بيتنا للسكن كان، وانا خلقان هون، ومثل ما بيي وعمي وكلهم قربينا هون. نحن بنملك هالبيت من سنه 1905 لمن جدو لبيي اشتراه مباشره من الامير قبلنا بالله. وين صرنا؟ صرنا بالزعرور. مشروع الزعرور بعتقد الكل بيعرفه، بيستاد سكي او هيدا اللي كثير حلو، هو باراضي المتين. قديش كبيره المتين، بتقطعوا فيها انتم رايحين، انتم قاطعين من المروج نازلين صوب حمانه، وبتوصل على محل في ساحه كثير كبيره، بتحسوا حالكم بقصر بيت الدين. بس كمان انه يكون الزعرور فيها، انكم تكونوا ماشيين بالحرش وتشوفوا قلعه صخور، انكم تشوفوا نواويس كثير كبار، غير اكيد المطعم اللي اكله طيب، وهالناس اللي بتعقد وبتحب هالقدنه ضيعتها. واو.
واضح انه مشغول كتير. الشق في حد الثاني محفورين حفر ومركبين تركيبه غير شكل، ما انه مثل حجر بعلبك، مثل حجر فقره اكثر شوي. هذا الحجر الازرق اللي بنشوفه وين ما كان عنا بكسروان وبالمتن مستوفين سطف على حد الثاني. مسيقة. مسيقة اسمها. ايه هاي ارض جدودنا. ونحن عم نرجع نحيي هالذكرى الحلوة. هذا كان معبد روماني. معبد مش تل يعني. هي قلعة. أهميتها إنه بتشرق الشمس فيها وبتغيب فيها. الانسان بطبعه ساعة اللي عنده شيء بياخده هيك فور جرانتد، تحصيل حاصل. بس اذا وقع كل يوم على بكره طلع لمده دقيقه بس. بهاللوحات اللي عنا اياهم انتبه على الشمس، طلع على البحر على الاخر وشاف نعم الله اللي عنا اياها، بقدر انه هو عايش باحلى بلد بالعالم وبصير يحبه اكثر واكثر. في اروع من هيك؟ لوحه. مشوارنا اليوم على حمينا. حمينا وحده من اشهر ضياع لبنان، كثير حلوه قديمه. رح نشوف البيوت، القرميد، المنطقه الحلوه، السوق القديم. دكتور عماد ابي يونس، انا دانتيست. عندنا نحن كان الاساس تبع الزراعه هو التوت. نحن قاعدين تحت شجره التوت على القد. اكزاكتومون. كان التوت هو المردود الاساسي تبع كل اولاد الجبال بلوتو تبع منطقتنا هون. على فتره معينه على كذا سنه كانوا بلا مردود غير انه زرعتهم لحتى ياكلوا منها. اجاهم شيء مثل نازل من السماء اللي هو شجر الكرز، بياخذ منتوجه بذات الوقت تبع التوت، يعني كمان بيكونوا طالعين من شتويه طفرانين، بيوصل الكرز بفتره 20 يوم ماكسيموم اللي هو موسمه، بيجيب لهم مردود مالي كثير عالي. مشان هيك زرعوا الكرز واهتموا فيه. ما بعرف هيك ايموشنال، بس انا حسيت المطبخ تبع ستي، هيدا البلاط الابيض التيبيكال، هيدي الخامر على القد اللي بتعمل صدى شوي، الخزانات اللي فيهم شبكه صغيره اللي اسمهم الغلقه، راديو، بريق صغير كبير، ما بعرف يعني رح تضحكوا علي انه ولو ما بدي هالقد كله مطبخ، بس انه مش معقول شو حلو، والصوبيا والكنبيه محل ما كل العائله بتجتمع، هيك تحت هالسقف الصغير. يعني بيقولوا المطبخ صغير بساع 1000 محبه، بعتقد من هون يعني لو الحيطان بتحكي عدوا اخبار، ملايين الاخبار. سالتك سؤال بالمزح وقلت لك بيوت حمينا كثير حلوين وكلهم بيشبهوا بعضهم، هو بيت قديم لبناني بس منه مثل البيت القديم تبع مثلا دلبتا او بكفيه، شو اللي بيعملون هيك؟ قلت لك لانه بيي اللي عامل الخوارط تبع 3/4 بيوت حمينا. اشتغل 2-3 بلبنان وفل على فرنسا. رجع من بعد الحرب العالمية الثانية، رجع على كراتسات، بين كراتسات كانت وين؟ رجع كانت حمينا او بالاحرى المنطقة كلها بعز نهضتها. كان بلش شوي صغير الاصطياف بحمينا. اجا قعد كم سنة وكان يتعاطى بكثير قصص، عمل رئيس بلدية. قام قرر انه
بده يساعدهم للناس بحمانا، وعمل نوعين خوارط، يا بتفوت يا صالون اوضه سفره بتوزع شمال ويمين، يا بتفوت بكوريدور على البيت بوزع شمال ويمين وصالون اوضه سفره بالنص. وكل بيوت حمانا اللي تعمروا بهالفتره هيدي ذات الخارطه هو عطيهم الرخصه. اول شيء طلع فيه بليز قل لي شو اسمك ونحن وين؟ هلا ما بدي عاد بعد شوي طب بعد شوي يلا انا هلا بعد شوي اوكي هلا انضغطت لان انا كثير عاطفي. اوكي بخبر اشياء كثير حلوه عن همينا. بعد شوي خليني ارتاح. خلص انا معك. في احلى منا بتعقد عن جد بتعقد. ساعة اللي كانت العالم تيجي لهون ما عندهم الا كيلو لحمه، يدقوا كيلو اللحمه بالجرن وتفرق على العالم. هيدي حمانا يجمعوا اللوبي كل الشتاء ما يصرفوا ولا كيلو لوبي يشتروه من برا، كله الموني من البيت. بتعز عليكم الدنيا والدنيا كيف عم تتغير كيف عم بتصير، بس الناس عم ترجع على الاصل، الناس عم ترجع على الضيعه. يعني اذا بدك الكرم اللي بحمانا مش موجود. اذا بدك توصف حمانا بثلاث كلمات: ضيافه باب اول، كرم باب ثاني، اخلاص. العالم كانت تخلص لبعضها، هودي حمانا. طبيعه، حدا بيقول لك طبيعه؟ من اجمل طبيعه بلبنان بالعالم. من هيك هالعاطفه تبعنا ولعه من زمان. كيف شو مبسوط فيك عن جد؟ نحن مبسوطين بحالنا، وهلا اليوم نحن بنكبر بهيك عالم اللي عندنا. طب نحن نرجع على البسط. شو هالزلمه عن جد شو هالزلمه؟ حرام ما يكونوا شغلتين بحمانا موجودين، الكرزات والعنبيات. هودي لازم ضروري، واللوبه بالخضره. بيحكي عنه مثل كانه عم بيحكي عن اولاده، يعني عم بيخبرنا عن كل شجره. هيدي بنت صغيره وقعد دق لي فيها، في احلى من هيك؟ ليه؟ كرزاتكم مش معقول شو كبار، كل واحد قد التفاحه. لانهم هون بيو مش اورجانيك. لا الاورجانيك ما بنرش ابدا، بيو بنستعمل بيستيسايدز. اوكي بس بيو بيستيسايدز يعني صديقين للبيئه. كيف؟ هون نحن بحمانا حما فارم. حما هي منطقه محميه في 10,000 متر تقريبا، كلها كرز، تفاح، خضره. الحما هي منطقه محميه بقرار بلدي. فرق بين المحميه والحما هو قرار بلدي اللي بيتاخذ، يعني هي للمجتمع المحلي، هي عندك اونر شيب. بونجور. خلصت التارت، عملنا على فريز وعملنا على كرز. عظيم، يلا بندوق. محل قديم صار له شو عم بيقولوا 100 سنه، يعني الجد، البي، الابن، البنت هلا. صح ان شاء الله. ان شاء الله يكفي. طلع اول شيء لونه قديش حلو، مثل كل الكرز اللي شفناه اليوم، كلهم مفقيين الا النصانيه الفوقانيه رح نزيحها شوي تما نكسر اسناننا. فيري نايس كومبينيشن. يعني التشيريز مثل ما هن، الكرز من فوق، كريم باتيسير بالنص، قرشه من تحت ومنا تشه ابدا. حضاره. فيري جود، فيري جود. حاليا بيستقبلوكم تاكلوا لقمه لذيذه، دكاتره تبلشوا بعد الظهر ومكفي مشوار.
من هون ببلش نهارنا. جبال بتعقد جبال، رح فرجيكم اليوم انه فيكم تتمشوا بجبال وتكتشفوها كلها سوا بلا وجع راس. نهار ببلش الساعة 7 الصبح، بحر مثل الزيت بيعقد. يلا كابتن. جبال هي مدينة مظبوط، بس الناس اللي عايشين فيها بيعيشوا مثل كأنها ضايعة. كعكة بعطيكم لبنة الأول ما محمصة فيري جوسي، حتى لو اللبنة فاتت على الفرن عظيمة. خبرني قد صار لك هون؟ 41 سنة. 41 سنة بالسوق جبال العتيق. لقمة بيت منا فلسفة مثل ما هي. بتيجوا لعنده بيعمل لكم بيض بزيت الزيتون والزبدة، فتة مسبحة، كل الخلطات اللبنانية بالسوق القديم على رواق. انتبهتوا عجقة ما في أبدا قبل ما تكفوا البرمة، وتوصى فيه يعمل لهم كلهم بلدهم. شو يا اشرف هذيك نشطه؟ ما حدا قال ابدا انه المحلات السياحيه بلبنان بس للسواح. فيكن انتم تبرموا بلبنان وتكتشفوا لبنان يلي بضل احلى بلد بالعالم. ففتنا على قلعه جبال، رح نتمشى فيها، فرجيكم القلعه من جوا، صار لي كثير زمان ما جيت لهون، وبتكفي البرمه. ومن هون كانت تقطع سكة الترين من مرمخيل على طرابلس. بالمطبخ استراليان بلاك انجس ام بي 2 بلس. برجر مثل ما بحبه، 2 لحمه 2 جبنه ملفوف بالومنيوم. واو بحب اللحمه بيور بيف 100%، ولا كعك ولا بيض ولا خبار، كاتشب موتارد مايونيز، قرش صغيره البندوريه والخسه. فرن ام سليم بيعمل جبنه زعتر، اهم شيء القربان واهم شيء عجة البيض. من اكثر من 30 سنه بهالبيت القديم بنص انفه، لقمه معموله بكثير شغف وحب، كله عم بيضحك، الضيعه كلها بتتجمع هون. الزعتر اللي بتكسر كسر، المحمصه مظبوط، مش معقول. ما بدي شيء رهيب كثير. يلي بيلفت النظر هون قارمه ما فيه، بتقول بتطلع بتقول بيت عادي، وفجأة بتفوت بتشوف 15 شخص ناس واقفة بالصف. بحياتي شفت عالم كنتر على منقوش ثلث ساعة.
كمية العالم والناس اللي بتقلي ما بدك تصور مع جرجي عن جديد، بحس انه جرجي يعني انه مثل خي صغير. جرجي الضيعة، أهلا وسهلا فيكم. هيدا المحل وهونيك القعدة. عظيم. وهيدول السمكات تبعنا يا معلم. موت كيف هالإنسان خواتها. هيدا معلم. مش بدنا بكل شيء. روعة. فعلا روعة. خبز ما بنستعمل شغلة ورا شغلة ورا شغلة. احنا بنحبه صدقني. دوق هلا السمكة الحاجة بدك. الطعمة. دوق هيدا، دوق هيدا. النفس. الحار، الحموضة. واو. حبيب قلبي ركزت. نكست ستوب دير سيدة الناطور. بدير سيدة الناطور في دير بياخد العقل على البحر، كل واحد منكم لازم يزوره. ملاحات أنفة على الطريقة القديمة. بتشوفوا البحر هون، كل العالم بتقول من أنظف البحورة بلبنان. والمي اللي بتتاخد من هون وبتنحط بهالملاحات. ايام زمان كان الملاحات واصله من هون لفوق للجبل. بتشوفوا قديش في كلها علب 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 مربعات، وين ما كان كلها تتعبى مي. هيدا هو ملح أنفة، رح افتح فرجيكم اياه. بتذكر كنت اجي لهون وما كنت لاقي الا تراب. هلا اذا رح تشوفوا صور درون رح تشوفوا بس تراب، بس هي القلعه اساسيه تقريبا تشبه شوي قلعه جبال بصخوره لكتير كبار. رح فرجيكم شو صاروا منقبين منهم. اللي بتذكر اول ما جيت ما كانوا كلهم مطمومين من تراب. في محلات كتير كبار، جوار كبيره، محل ما كانوا يضبوا السفن او الملاحات او غيره على ايام الفينيقيه من اكثر من 2000 سنه. ماني خبير تاريخ، بس فيكم تجوا لهون تشوفون. هي بس دعوة لإلكم تجوا تكتشفوا هالسوق الفينيقي كتير حلو اللي بتشوفوه بالصور. القلعة الفينيقية من هون من هالراس بتشوفوا بقية أنفة، بتشوفوا شكة وراس شقة بالنص برات البحر، وعليها كان قلعة كتير كبيرة. ومن الدرون بتبين كم درجة كان فيه، كم درجة فيه بعد تحت الماء للآخر. شيء كتير حلو. يلي بيعرفني بيعرف قديش بحب طرابلس. هي تاني أكبر مدينة بلبنان، بس طرابلس أكتر بكتير من هيك. طرابلس أم الفقير، طرابلس الناس الطيبين، طرابلس السوق القديم. كل طرابلس تحكي فيكم. فول حمص والماليزية اللي هيدا مشهورة بطرابلس. فول مغنش على الطريقة القديمة، حامض مظبوط، زيت زيتون، وبالاخر الفتة.
هذا الدنون اللي فتح سنة 1950 الأساسي. بتكفي البرمة عند أطيب صفيحة. مرحبا. ميرسي. هاي الصفيحة اللي ما في منها إلا بطرابلس. الخبزة مستوية نص استوى، بيعملوا اللحمة دغري طازة، بيمرغها بإيده. يا سلام. اخ يا طرابلس، بتعقد طرابلس، وطرابلس صرختها شو؟ انه نجي نزورها ونحبها تا الناس كلها تعيش فيها. طلعوا الاسواق على الاخر من هالميل وعلى الاخر من هديك الميل. هيدا الشيء اسمه حلاوة شميسة، اللي هي حلاوة الرز مع قشطة جوا. على الدرج باخر السوق بطرابلس، ما في منا غير محل غير هون، واغلبية محلات الحلو العربي اللي مشهورين بطرابلس بيجوا بياخذوا من عند نوح الحداد. بتدوب قد ما طيبة، القشطة اللي بقلبها بتاخذ العقل. عجينة الرز مثل الموتشي هيك بتلزع اسنان. هيدا السوق القديم، سوق طرابلس القديم، كل شيء بالرخص، ناس عم بتصرخ، في الوان، في اجواء كثير حلوه، وكل العالم بتضحك على وجهها مع كل الصعوبات اللي هن فيها. لازم تجوا لهون. تتخيلوا بالسوق القديم في محل صار له مبرغى بالارض على التروتوار من 1893، يعني صار له اكثر من 130 سنه، وبيعطيكم هذا الشراب. الكبايه دي حقها 500، هي 500 ليره. واو فيري سويت. سكر على الحل، بتعطيك نشاط. بيوصل لهون بحط له 500، بيكرعها وبكفي على الشغل. هلا وبامتى بكفي. وصلنا ابو صبحي. ريحه الشاورما واللحمه وليك العالم جوا. يلا هذا زلمه عوضاي عالمي اهو. انطوني زورني. هذا زلمه حسن مع حط طحين زي القطر. انا رح اجيب من بيروت مش للاكل تقعد معك. اكل احسن. قرب. اكل عجبك الاكل؟ عمر قلبي يا رب. مستعجل يا معلم، انت اول مره تاكل عندي يار؟ لا يا عمي ولا شاورما الولد ولا. الله معك مع السلامه. غنية، محشية، محمصة. خبز النور صار منينة وغنية. مثل ما قال الأكل نفس ويضل على شرفها وكلها نفس. غنية، طرية، جوسي. الخبزة ما بتعلق أبداً. جربتها معك. أبو صبحي بطرابلس، على مدخل طرابلس بوجه عبد الرحمن الحلاب. على علوق 1350
برودات الحرارة 16 وبرد بعز الصيفية. الشمس عم تطلع، بيوت قديمة بتقدح الشمس. وصلنا على ضيعة اسمها نيحة، مش نيحة الشوف، نيحة البترون. نص ساعة من وصلات البترون وصلنا على ضيعة اسمها نيحة. نيحة هي ضيعة فينا نقول شوي نموذجية. الناس وعيت هلا الساعة 6:30 الصبح، اللحام تخلص ذبح، في ست على البلكون عم تخلص الكشك تبعها، شخص تاني راجع هلا من الحقلة لاقط كيس الخضرة، الضيعة عم توعى شوي شوي. نبيل شو معك هالقد بكير؟ ما ركضت وعيت الساعة 4:30 وجيت لعندك مخلص كل شيء. بدنا نشتغل، بدنا نعيش. أي ساعة ببلش؟ بلش الساعة 3. 3 الصبح؟ 3 الصبح. يعني إذا حدا بيجي ياخذ الذبيحة أي ساعة؟ بيجي ساعة اللي بده، يعني على 5 6 بياخذ. في عندك الملحمة والدكانة والصاج؟ ضايعة. بسبب شتي نحن عايشين هون. شو هاي؟ قصة كبيرة هذا. عم بتدوروا مثل بالفلومة؟ اضرب. الله عيد. يلا أنا جاهز. وهلا ببلش المشوار بالسيارة. اخر تكنولوجيز. هي بتمشي وحدها، هلا رح تشوفوا بعد شوي كيف عن جد بتمشي وحدها السيارة. رح ننزل منها كلنا وتضل ماشي وحدها، حافظة الطريق. بلش المشوار من هون، بتخلص طريق صفر وتفوت على اكبر غابة ارز وبتسكر الطريق فيه، وراها بصير تنورين مطلع. هيدا جيب مثل ما قلت لكم حافظ الطريق وحده، بيمشي وحده، واكبر برهان رح ننزل منه انا وياك وبيمشي وحده، لا تكون فل. فيك تنزل والله. خوات يلا نزلنا. قديش ما بنعرف بلدنا، قديش بتتخيلوا انه في محلات شفتوا كل لبنان بس انتم ما شفتوا بعد شيء. سهول من الارز، كميات هائله من الارز، ومناظر بتاخذ العقل، هالضيع كلها سوا بالوجه، جبل القرنة السوداء وراها البقاع، وخضار خضار خضار عم مد النظر، شيء بياخذ العقل بياخذ العقل بياخذ العقل. يعني بعد ما خسرنا كثير اشياء بعد في هول لازم نحافظ عليهم، فبرجع بنعيد للمرة المليون هذا محل مش للبيكنيك، مش للزبالة، مش لطولي على النار، هول اشياء للإنسانية والتاريخ نترك شيء لأولادنا بعد كم سنة. شيء جنون.
الكاميرا على الدولاب كانت بلشت تصرخ. الطرقات ما بعتقد في سيارة غير هالسيارة بتقطع فيهم. موديل 74 جنون جنون جنون. فتنا من طريق، رجعنا من طريق، خضه مصاريني، ضعفت 10 كيلو، مش عم يطلع صوتي بس السيارة مش حاسة شيء، وبيمشي وحده كمان. شو هالنهار، رائع رائع رائع. والطقس خوات، عن جد خوات. بيقولوا بيروحوا سفاري، هيدا سفاري، شي شكلي تاني. طرابلس البور سهل تبع صغيرتا وعكار اولا، يعني اذا ما في غيوم بيقولوا سوريا بتنقشع من هون. من تاني ميل بيروت، كل هالجبال تنورين ورانا، من هالميله قضاء بشري، من هالميله قضاء البترون. هيك موقع اكيد تنقى مش بالغلط، شيء كتير رائع. واللي شايفينه وراي هو مصغر، اذا بدكم عن قلعه بعلبك ما كنت عارف انه موجود هون. مش معقول شو حلو، مرسوم الجبل رسم بالوجه الضيعة، فرد شقفة، بيوت كلها مع بعضهم، تحت ما بعرف كم 100 متر، هوايات بياخدوا العقل. واو واو واو. هون واحد بس لازم يوقف هون يجي ويرسم هيدا الشيء اللي هلا موجود، عدة ألوان، شيء مش معقول، مش معقول عن جد، مش معقول. نحن وصغار كانوا يقولوا طالع على الضيعة تصيف، بس هيدي نحن وصغار. اليوم الضيعة بعدها عايشة، صيف شتي، وصلنا على بشري الحرارة 5، ايديا ما نحزز فيهم، لساني ما نحزز فيه. رح نكتشف سوا كيف الضيعة عايشة بأيام شتوية. مشوار ببلش هلا. يا هلا يا هلا، اهلا بالشباب، اهلا. اسمي جورج رحمة، صار لي 13 سنة فاتح. كل منتجاتنا بيتوتية، ما عندي شيء من برا، واللقمة كتير طيبة وكتير العالم حبتها، وعم تيجي عم تقصدني من جميع الأقاصي حتى من الخارج عم بيجوا لعندي. ولا أرق من هيك، كتير خفيفة أساسا، مثل كأنه فيها هوا كتير، والزعترات حادين من الضيعة. أهل براتكم ساعة اللي بتجوا على بيتكم وعلى محلكم. مرحبا. اهلا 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 اهلا. كيفك؟ صباحو كيفك؟ كفتة على السيخ دغري ولحمة نية. عظيم. يلا بعدوني. لحمة نية على وكلة الصبح، رائع. من بشري، من الملحمة تبعنا عن ايام جدي لبي لي انا من 1905. حلو. ونحن بالسوق هون معروف الملحمة، كله بلدي شي عزاوي. هيدا مية النبع بتجي دغري على البيوت. هون نضيفي مثل ضيعة غشي. عرقات غير شكل، مي مسقعة. اكيد. داني حد ما سابق. داني منه عايز قارمة، كل الناس بتعرفه هون، لحمة طازة غير شكل. شوية ملح، شوية بهار. لا هيك دبليشة يا ولد. وقاطية بترويقة عصبي نعي كمان. كمان. وتاتوني تعو. تفضلوا. وصلنا على غابة الأرز، بغابة الأرز وقفت، أخذت هدية معي.
نوغاليك نو اونيونز، احلى بلد بالعالم. ولبنان 2020 هول من خشب الارز، بس الارز ما بينقص، ممنوع. كل شيء خشب يقع على الارض، بيتنشف، بيرجع بينحفر وبينعطى للسواح. فرح ناخذ الراكيت ورح نطلع على قلب الغابه. كثير قليل الناس اللي فاتوا على قلب الغابه، رح تشوفوا سوا الشجر، الثلج. هلا يعني الثلج كثير حلو، عم تثلج ندافه كثير خفيف، ونقدر نفوت قد ما بنقدر نصور الارزات من تحت. منظر رائع رائع رائع. منظر ولا اروع ولا اروع. غير المنطقه، غير بشرة ضيعه الكتير حلوه، بتوقفوا هون على الطرف بتطلعوا نزول. منظر ولا اروع. من ميل عم شوف الثلج، من ميل عم شوف الضيعه، من ميل عم شوف الوادي. عم نحكي ميات الوفات السنين من التاريخ. تفرجوا وانبسطوا. مش معقول انه معقول حدا بعد يشك انه احلى بلد بالعالم. ما عم بفهم. رجعنا عند أنجيلا نزل عندهم على صغرتها مرتين، وبتذكر من 4 سنين اكتشفت لأول مرة الكرواسون الصغير اللي بنبيع بالتزيينة. كل الضيعة بتوقف بالصف، وأحلى شغلة عندهم، أحلى شغلة أنا بفوتوكم على المطبخ تتعيشوا الجو، تتشموا الريحة، ويا ريت الريحة تحسوها على الكاميرا. يسلم تنك يخليك الأمي. السنة بنكمل ال50 سنة. ولا قطرة من هيك، زبدة 100%. أطشر من البونبون، بتدوب تحت اللسان، مش معقول. صار وقت المنقوشة. ام اوتل 12 سنة هون، لقمة بيت معمولة بنفس، ولادك عم بيساعدوك جوا. ايه هيدي العائلة كلها سوا هون. كنا ايه العائلة. اهلا وسهلا فيك. عجينتك بتاخذ العقل. صح. بتاخذ العقل. بعرف. حلو. واحد تينجح لازم يعرف. ايه اكيد، دوقها يعني. وصلنا هلا على محمية حرش اهدان، عم شوف في عدة مداخل، عدة طرقات. وهيدي خريطتنا السياحية إذا بدك، مثل ما شايف ملونة بالألوان. عندنا 9 ممرات بالمحمية، حوالي مور ذان 15 كيلومتر ممرات.
اجت سمعان، الاجواء كتير حلوه، كتير رواق، حبيت كتير الالوان. هو محل زراعه، هو حرش، رجع كله تزبط، بيت قديم حجر، وقاعده تحت هالشجرات وكافي نظيف. يلا شد انت من عندك ولا شد من عندي؟ بتروق مكفي باربي بإيدن. عن جد شو حلو. صار وقت الغداء. اهلا بأنطوني، اهلا وسهلا. كثير انبسطت عرفت عليكم. اهلا وسهلا فيك. انت بالمطبخ، مرتك بتساعدك 100%. ابنك برا. الكباب مع جبنه. نعم. ضخمين كبار سميك. نعم. الجبنه بقلبها دايبه وعم بتمغط، فيها قرشه الكاجو. اكلي كثير طيبه، صحتين على قلبك. طالع بالي اخذها بايدي هيك واكلها ساندويتش. اهلا وسهلا، صحتين يا حبيب القلب، صحتين. ليش ما بنفتح هيك الخبزه بنحطها فيها صحتين على قلبك انطوني. اكسبشنال. اهلا وسهلا فيكم. سيرفيس كامل من البسكوي القديم للكورن فليكس للكعك وكباية السحلب. طلع ريحتها كتير حلوة. واو، ما تخيلت انبسط بسحلب هالقد بإهدن. سكرها عظيم، ريحتها كتير حلوة، دسمتها لذيذة. ما عبالي وقف. ستة الصبح من بعد نوم كتير حلوة، واعي ماكسيموم جوعان، ومشوار حصرون ببلش. أنا قلت ببعت تليجراف للماما قبل ما نبلش. مرحبا. أستاذ ديب، قد إيه صار لك فاتح هون؟ 30 سنة. شي 30 سنة. وأي ساعة بتفتح على بكرة؟ الصباح 2:30. 2:30 الصبح؟ الناس نايمة يعني. الساعة 1 بعد وحدة بعد الظهر بتخلص، والناس تجي لعندك على الطريق العام تشرب قهوة بس. حلو كتير. من 2:30 الصبح إذا أنتم بالجبل فيكم تجوا تشربوا قهوة للوحدة الظهر وخلصت. قهوة وسيجارة. هي. طيب هون الطريقة كيفية؟ هي وحدة كتير مرة، وحدة كتير فيها سكر وبتعيرهم. بلش مشوار نزول على كعب الوادي، نازلين على دير مار يعقوب اللي هي كنيسة صغيرة، منظر كتير حلو، نزلة كتير قوية بقلب الوادي، بتشوفوا كل الوادي تحتكم. يلا نازلين تفرجيكم شو بتكتشفوا. منظر روعة. هيدا وادي النوبين، صوت المي، صوت العصافير، وكيف ما تطلعوا بالوادي، كيف ما تطلعوا بالجبال بتشوفوا او بيت صغير او مغارة او جورة بالصخر. رائع، احلى بلد بالعالم. روت 829 شو الكونسبت وقديش صاركم فاتحين؟ نحن هيدي تاني سنة نقلنا هون. الكونسبت تبعه كل شيء هيك قديم، قاعدة برا، شجر، ضيعة. عم نجرب قد ما فينا نقدم قصص تكون هيك مرغوبة أكثر عند العالم، كل شيء سخن، كل شيء طازة، كل شيء من الجنينة، كل شيء فريش. جبنة أنا بدي أدوقك بلدية، خيارة طازة من جنينة. البيض الفرة من عندي باي ذا واي، مش من من هون غريب أبدا.
وسهلا. بونجور. كيفك كيفك؟ منيح، اهلا وسهلا فيك. كل شيء منك شايف بهالمحل كله شغل هون حصرون، ان كان كله اجمالا من عندي واجمالا من الشباب، انا بقول لهم ايش بيزرعوا لي وبيجيبوا لي كله هون، يعني ما بيتعرفوا على غير محل. قالوا لي انه هالزريعه عندك بالجنين. عندي، ايه اكيد. حتى عندها خيار للكبيس، خيارات صغار وكتير طيبين. خسه تضلها مضاينه تما تصفر. حلو. مرحب. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا اهلا بالشيخ. عول عول بدكم تقولوها من هون على الشمالي. حبيت كتير دجاجات، طعمة الشوي، طعمة المنقل. اللي حبيت كتير بعد أكتر هن البطاطا. ألف صحتك. 100% قص على الإيد، زيت نظيف، لقمة البيت. هي هيك. إذا ما بتاكل أكل دجاج مانو طيب. نطير شوي طايرة صغيرة فوق دوما. هيدا الجمال كله شو؟ هيدا جمال الله بعته تا نحن نستغله. بيتكم هون؟ هيدا بيتنا وهيدا بيت الضيافة. رائع. كم سنة صار لهم هالبيوت؟ هيدا فوق ال 200 سنة. حتى بيتكم يعني بعده سقفه خشب بعده؟ فوق ال 200 سنة. واحد بيجي لعندكم بعيش معكم. أكيد. بيت وحده بس الأكل من عندكم، الاهتمام. ما هو مثل ما هو ما ابدا. طيب مين كان قاعد هون من زمان؟ هيدا بيت عمه لجدي. مثل ما هو خشباته وحجراته. ماشي انا زي هول الحديدات بحس طق بس ما في شيء ابدا. مش عامل شيء. وكل البيت هيدا على حجر يعني شقفتين حجر. شقفتين حجر. هيدا بسموه كشك اخضر. شفتوا لونه؟ الكشك قبل ما يتنشف ويصير بودرة على السطح. مش عم بقدر وقف اكل بندورية. باي انطوني. ما تطول علينا. ما تطول. باي. تسمعوا كثير عن دوما؟ بتسمعوا عن دوما من احلى ضيعة لبنان؟ رح فرجيكم ليه. يلا نعمل برمة سريعة. ما قلت لكم السوق بيعقد. من بعد التمشية الكبيرة بقلب السوق بتفوتوا من باب لباب لباب، بتشتروا مونة، بتشوفوا الاشياء كثير حلوة وبتصوروا أكثر من 50 صورة، بتاخذوا بوزة وبتكفوا مشواركم.
الجبل بدوما تحت الزيتونات، زيتون مبارك، فاتحين مطعم سمك سي فود تيكون مميز يعني. اهلا وسهلا فيكم. يا هلا. انت والمطبخ؟ انا والمطبخ. بيك بي بالمطبخ كمان. امك تستقبل؟ وامي بتستقبل الزبونات. صلى عليها. اختي بتحاسب وخيي كمان بيستقبل الزبونات وشباب الضيعه بيخدموا معنا على الطاولات. حماستي الحلوة في المدام ورا الكاميرا كل شوي رح احب كل ما حط لي بتمي بقول مزبوط. فعلا التتبيله تبع كل شغله فعلا كتير مهمه. الجماعه بيعرفوا حالهم شو عم بيعملوا، اكثر من 30 سنه خبره. حتى السي فود سالاد، البرزنتيشن فعلا توب. unconventional بمحل ريلي unconventional بالوادي بين الجبال، بعيد عن اقرب ضيعه اللي هي بيات، تقريبا 5 دقائق. بيات هي تقريبا ساعتين ونص من بيروت. محل اسمه زهر توني او توني زهر. السوشيال ميديا تبعه ما كتير قويه، بس الناس بتحس بتشم وبتجي لهون. هاي توني. هاي. يلا نحن وين؟ خبرنا عنك، خبرهم كل شيء. اسم توني زهر، بس عملناها زهر توني، يعني انتو انا زهرت بوجودكم. اهم شيء انه الدنتي. اهم شيء انه الدنتي. جريت فليفرز وبتحسوا بالطعم تبع السكويد انك بالاخر فيري سموث توب. صار توصل على فرن بيعزمكم على الحقل تتعملوا الزعترات، عجينه من ايديه، فرمه البندوره طازه، هو بحط لها بصل بس انا طلبتها بلاها. ساعة بتفوت الوالده محضره الزعترات بعدهم سخنين والسمسم فيهم سخن. بتكتشوا هيك كاتشه، بتحسوا شعر بدنكم عم بيوقف، بتحسوا بكل شيء عم بيصير بهيدي الضيعه، وبتقولوا تسوى كل مصريات الدنيا. شاورما اجمالا هي بالطول لانه فوق فيها دهن وبصير ينزل الزوم تبع الدهن عليها وبتبرم على الغاز. بس اخترعوا بيات عند حبه ونار شاورما غير شكل، هي بالعرض فيها فحم وحطب من ورا، شكلها على التنور وكمان وبتضلها جوسي. طلعوا رح تشوف شو هي. حمصت على الفحم، مش مسموح له. طيبه كنت مفكرها رح تكون ناشفه. نو ابدا، ممنوع اللعب فيها هيدي. كويس. عنجر مدينة الشمس، وقديش حلو نكون قررنا نجي على عنجر ونوصل يكون في ثلج. الحرارة 2، بلشت تشتي مي رح يدوبوا شوي، بس رح بفرجيكم اليوم عنجر بطريقة غير شكل.
اكسلنت. اول شيء منقوشه لمينيموم شخصين، عجينتها كثير مرتاحه، كثير مرتاحه فعلا، مثل واحد هيك حاطط المخديه وعم يرتاح عليها. الجبنه عظيمه، الزعتر عظيمه. هلا عندنا هون كم نوع جبنه؟ 7 انواع. 7 انواع جبنه وحار. حار وبصل وبهارات وصوص اللحم. واو اكسبشنال. اخر شيء الزيتون. زيتون، جبنه، مرقه حمراء، فرن كوكو، ضروري تجوا عندهم. باي. شي تاني مرة ان شاء الله بشوفكم. يلا باي باي. كثير حلو. جاي لهون بالصيفيه بس الاحساس بالشتاء غير. الناس بتفكر انه السياحه للصيفيه، هي للشتويه. طلعوا الالوان، طلعوا الخضار، طلعوا الصفار، طلعوا الغيوم، الرواق. كثير سواح ما فيه والطقس كثير حلو. اهلا وسهلا فيكم بعنجر. هيدي مطحنة الضيعة القديمة، يعني على قوة المي لهالقد عم يخبرونا هلا المي بعد بتقوى وبتكب فوق الطريق. كان في 3 مطاحن وبعدهم بحالة كثير جيدة يعتبر. لبنان على حقيقته خضار، طقس حلو، ينابيع، مي، ضيافة، أكل طيب، شعب بعقد، عيش مشترك، ثقافة، تاريخ. شو بينقال أكتر من هيك؟ هيدا هو لبنان، هيدا هو بلدنا، أحلى بلد بالعالم، محل ما الناس بتحب بعضها، مجموعة، بتآمن بأرضها. بلدن، أرضن، أمن. تفتخروا بتراث لبنان، تفتخروا بتاريخكم، والبلد اللي ما له تاريخ والشعب اللي ما له تاريخ ما له وجود. لبنان 10452 كيلومتر ذهب، الماظة على الأرض. انتو وانا فينا نعمل منه جنة على الأرض تنفرج العالم قديش نحن حضارية ومنحب بلدنا.